أهلا وسهلا دكتور عبد الإله المدني، مختص في أمراض الأطفال والأمراض العصبية عند الطفل بالرباط. مرحبا. صباح الخير. اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. اش اخبار وليداتك اللي كيجيو عندك العياده؟ انا كنسميهم وليداتك دابا. عرفتي 26 عام شحال ديال الدراري عندي. تبارك الله. كاين دابا تبارك الله اللي غتلقاه ولا طبيب ولا مهندس، كيجيو اللي ما تيجيوش. تبارك الله. عمر شي حد جا عندك دكتور ودق عليك وقال لك انا كنت صغير كنجي لعندك ودابا راني كبرت ومفكرك غادي تحكي لي الا قلتها لك. نعم. عندي انا كنت 26 عام باش بديت، عندي وحده كانت عندها 9 شهور ملي بديت ووحده اخرى كانت عندها عام، باقي دابا تيجيو عندي، وحده تزوجات وتيجيبها راجلها. تبارك الله. وخاصه تاع الاطباء اخرين باقي كيرجع. لا خاصها تجي عند باباها. ودابا اللي تبعناهم هما صغار تزوجوا ولدوا، كيتزوجوا في 20 عام 21 عام دابا عندهم وليدات. نعم، وكيجيو باقيين وفيين ياك. لا تبارك الله عليك دكتور. تبارك الله وصل العافيه عليك دكتور، وبشكر جدا دائما على تعامل، على المشاركه وعلى الاستجابه لبرنامج اللقاء المفتوح. ملي كنسولوا شي يعني كنقول لها واش ولدك كيتخنق في الليل، كيجيه ضيق في التنفس، كيدير شي صوت يعني شويه مزعج، كيفيق بزاف، كتقول كنقول واقيلا هذا هو الشخير دكتور عبد الاله المدني، ولا لا؟ الشخير هو تيعطي هذه العلامات بان الدري وكاين عاوتاني اللي عنده اضطراب في التنفس، مثلا برونشيت ولا كيرجع له الماكله غفل وكيمشي له الريه وكيتخنق، اذا كاين الشخير فعلا. نعم. وكاين حوايج اخرين اللي كيقدروا يعطونا بحال ديك ضيق التنفس، لان الشخير كيجي من الحلق. نعم. ضيق التنفس كيجي من الرئه، الاكثريه كيقدر يجي حتى من الحلق. هذا هو اللي اذا هو يحسب من الامراض التنفسيه دكتور ولا لا؟ في بعض الحالات هي. نعم. في بعض الحالات. نعم. لان هو الاكثريه اذا جينا عند الطفل الاكثريه تيكون مشكل ديال الجلود في النيف. سادين ديك الطريق ديال التنفس، داخل الانف داخل في الجهاز التنفسي. نعم. ولا مثلا الحلقم كبار سادين الحلق. نعم. والنيف الطفل مروح ولا عنده ديك الخنينه مسده له نيفو، اذا تيولي بحال كيدابز باش يتنفس. نعم دكتور. وكنعرفوا بان عندنا الانف هو اللي كنتنفسوا به، وعندنا ملي كيوقع لنا مشكل في الانف عندنا ربي عطانا واحد السكور هو الفم يمكن نتنفسوا به. نعم. ملي كيكون الانسداد فيهم بجوج، ماشي اللي تسدوا في مره يعني تسدوا في مره غنختنقوا، ولكن ملي كيكون ما هو محلول ما هو مسدود كينقص ديك الطريق اللي كيدوز منها الهواء. بحال الا خدينا الفخه نفخناها وسديناها الرويس ديالها كتبدا تشخر، كتبدا تصفر. نعم دكتور. اذا حلينا الشرجم كله ما تنسمعوش الريح، واذا حلينا الشرجم شويه وكان الريح كيبدا تا هو كيصفر. نفس الشيء تيوقع. نعم. الطريق ديال المسالك الهوائيه. نعم دكتور. طيب تقريبا يعني قربتينا اكثر من الاسباب، بما انك ذكرتي الحمات ديال النيف، ممكن كذلك يكون داك التورم ديال اللوزتين او تضخم حجم اللوزتين الحلاقم حتى هو يكون سبب دكتور؟ فعلا بحال اللي قلنا اي حاجه كتسد الطريق ديال المسالك الهوائيه، يا من جهه الفم يا من جهه الانف، الا وغيعطينا الطفل ملي كنعرفوا الطفل ملي كينعس اللسان تيطيح ديالو للور. نعم. اكثر نعس على ظهره مثلا. نعم. ملي كيتسد الحلق، اذا الطريق كتسد، اذا تيقدر الطفل يولي كيشخر. والمشكل ديال دونك كاين الحلقان، كاين الجليدات، كاين السمنه اللي كنشوف هذا بزاف مع الاسف، لان ديك الشحمه كتجي فوق الحلق وكتبدا تهبط بحال كتهبط لتحت، اذا كتسد حتى هي الطريق. نعم. وكاين بعض الامراض اللي خاصه وقليله، مثلا الاطفال اللي عندهم مشاكل في الجهاز العصبي اللي كتخلي ديك العضلات ديال الحلق تكون مرخيه. نعم. هادو تا هما يقدروا يشخروا، ولكن الا جينا نقادوهم على حساب شكون اللي كثيره، كاين اولا ديك الجلود، وخصنا نعرفوا بان ديك الجلود راه ماشي شي حاجه اللي خصها تكون، شي حاجه اللي ما خصهاش تكون. نعم. لان الاطفال ملي كيتولدوا الاكثريه فيهم كتكون باقا على ديك الاطفال ديما الصغيور اللي غتولدوا بحال كيشخروا. كنبغيو نتفلاو معاهم تنقول لان النويف باقي صغيور، الرويس صغيور، الحلق صغير،
وديك الجلود كيكبروا هذا، ومن بعد كيمشيو بوحدهم تيخصهم يذوبوا. نعم. واحد 10% حتى 15% الاطفال ما تيذوبوش وتيبقاو. اذا من تنقولوا للناس من تيكون ديك الطفل ماشي اي واحد عنده تنقولوا حيدهم. نعم. تنديروا الراديو تنشوفهم واش كبار واش سادين. نعم. المسالك فين كيدوز الهواء. الا كانوا تيخصهم يتحيدوا لانهم ما كيوصلهمش حتى الدم، واخا كنعطيو الدواء ما توصلهمش الدواء لان ما فيهمش لو فيسو. وتيتعفنوا وتيخليو ديك الطفل ديما مرتو. كيقدروا يعطيونا لي سينوزيت. نعم. الالتهاب ديال ديك الانف دائما. نعم الانفيه اللي عندنا في الوجه تيعطيو مشاكل ديال لي زانفيكسيون. كيقدروا يعطيو الرئه. والمشكل الكبير هو بان كنعرفوا بان النعاس عند الطفل 50% د حياته. وفي النعاس فين كاين الطفل كيطوال، وبان الاكسجين خصو ديما يكون بواحد المرتبه كبيره في الجسم باش يطوال باش. نعم. والاكثر الدماغ ديالو. اذا الحلق مسدود باللوزتين والانف بالجلود والنعام اللي كاينه اساسا تيطيح الدور، اذا ديك الطفل تيولي تيعرق. هذا في الليل الجسم اللي كينقصو الاكسجين تيعرق. ومثلا المخ ما تيوصلوش الاكسجين مزيان، تيولي ديك الطفل ما تيدوش النوم العميق. نعم. تيبدا يحلم لان الحلمه كتكون اكثر في الاول. نعم. الليل كله كيدير دي كوشمار ماشي غير حلم هذا. تيكون بحال تيدابز باش يتنفس، تيبقاش في بلاصه وحده بحال كيدور بحال كيدابز تنقولوا. وكيأثر على الطول ديالو، تيأثر كيخسر حتى الوجه. نعم. لان ملي تيكبر الوجه ديك البلاصه اللي فيها ديك الجلود ما تتكبرش مزيان. نعم. تيولي بحال ديك الفك الفوقاني خارج، السنان تيوليو مفرقين، ديك الدري النيف كيولي مفتح، وديك الدري كتبقى جالسه. الهضره ديالو كتاثر. شوف شحال من حاجه تاثرت لنا ديك الجليدات اللي كيتحيدوا في 20 دقيقه. والطفل تيخرج بحاله في النهار في صباحو. نعم. كاين اللوزات الا كانوا كبار ومثقوبين كيولي واحد المشكل ديال الحلاقه اللي كيأثر على الجلد، لاسكارلاتين، على القلب، لي زارتيكولاسيون المفاصل كيعطينا الروماتيزم. نعم. وكاين السمنه مع الاسف تنعرفوا دابا تكون السبب ماشي الاطفال هما الاباء. لان كياكل ليا غير في واحد البلاصه، كيشرب ليا غير واحد المشروب. هادو اللي ما تيجوش يطبقوا علينا في الدار، لان الاباء هما اللي كيديو ديك الاطفال اللي تيجيبوهم من الدار. نعم. ممكن يكون دكتور سبب وراثي؟ الوراثي كاين بحال تنقول ديما كاين بعض الاطفال تيديروا الحلقه عائلات، كتلقى الطفل كيديرها كل 15 يوم كتلقى داري مع عمره ما دارها. نعم. كاين ان بريديسبوزيسيون جينيتيك، مؤهلين باش يديروا الحلقه. ولا ديك مثلا اللوزتين كيتكبر هو بهم كبار ومن بعد كيتقبوا دونك الميكروب تيلقى فين يسكن. ولكن الجينات لحد الان ماشي كاينش جينات ديال الحلقه ولا ديال الجلود. لان الجلود هما دي فيسي خصهم يحيدوا بوحدهم، شي حاجه اللي بقات من الخلق. طيب يعني العلاج ديال الشخير دكتور يعتمد او لا يرتبط باختلاف السبب، كل سبب يعني عنده علاج خاص به دكتور. فعلا مثلا اذا كانوا ديك اللوزتين كبار ومثقوبين والطفل كيدير بزاف الحلقه خصهم يتحيدوا، لان الخطر ديالهم اكثر واكثر من المنفعه. نعم. وغنرجعوا باذن الله لهذا الموضوع ديال تضخم اللوزتين، وكذلك يعني ملي كيتحيدوا اللوزتين واش كاين شي مضاعفات اخرى، كيفاش كيكون الوليد. يعني هذا موضوع باذن الله غناخذوه يوم الجمعه ان شاء الله، ومهم جدا اننا نتكلموا فيه. اذا قلتي لك اللوزتين. نعم. كثير كنشوفوا بزاف عند الاطفال. اذا اللوزتين يتحيدوا يتزالوا. نعم. اذا كانوا هذا نهضروا عليهم فعلا خصهم. نعم. كاين الجلود اللي ما تيصلحوا لوالو، غير كيجمعوا الميكروب ما توصلهمش الدواء وكيخرجوا لنا على الجيوب ديال الوجه، لي سينوزيت اللي كيبقى الطفل ديما مريض بهم. نعم. كما الاطفال اللي عندهم حساسيه ولكن تكون كثيره وداومه حتى هما كيكونوا ديما عندهم الالتهاب والانتفاخ في الحلق. يقدروا حتى هما هذا كيعطيو الدواء ديال الحساسيه. والسمنه تيخص التربيه من الاول من عامين. الطفل ديالي ماشي ما كياكلش هادي، كيبغي لي غير هادي وكنبقى نعطيه غير داكشي اللي كيبغي وكيبقى طول حياته كياخذ داكشي اللي كيبغي وحنا كنعرفوه مدير. نعم. والحركه والرياضه مهمه جدا دكتور. مهمه. كنسميها التربيه ديال الاكل والتربيه ديال الحركه والتربيه ديال السلوك في الاكل. طيب مشكور جدا دكتور عبد الاله المدني، مختص في امراض الطفل والامراض العصبيه عند الطفل بالرباط. الى اللقاء، موعدنا باذن الله يتجدد يوم الاربعاء.